يا السلام عليكم، انطوني عنوانكم، انا بالطريق على بغداد جديدة. وعليكم السلام. ايه حبيبي، انا ببغداد بقاعة اعراس هنومة، هناك الطلبية اريدها توصلني. هذا تاكي ميتشي والله خبرني. زين وانا شو عليه؟ هاي شلون بيتزا راح توصل لنا؟ عاشت ايدك عباس. يا إلهي ماذا جرى يا ذا الهول، ماذا أرى؟ أنت مربع؟ والله ترى مربع أنت، أبوك وأمك قاعدين يمك، صدق ما تستحي. أمام ولا عسل؟ ألو عماد، أنا للعراقيين، طب طق التقاعد مال العالم. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغلة هاي. هو اليوم الناس حتى بدت يعني تتهكم على الوضع. شنو؟ هي ابرز انجازات الكاظمي الو عماد. الو عماد، انا لكل العراقيين، والنوبه بهيئة التقاعد وطلع من الصبح زين، والشهر الثاني والتقاعد المتقاعدين خط احمر. تليفون ممنوع تجيب. شدة يا ورد شدة، من هي الورد شدة، سعدية الورد شدة، شدة يا ورد شدة، شدة يا ورد شدة. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغلة هاي. اوف اوف ماما، يعني ترى مو حالة هاي بالقرآن الكريم، يعني لا بالعيد طلعنا، لا برمضان طلعنا، لا هسه طلعنا، وبابا يفتر ليل ونهار، احكي وياه قنعين خلينا نروح لبيت جدو، نروح للمول، نروح لفلان بكان، قولي له انت، ما ابوش ما يقتنع، دي قولي له قولي له، وشنو قولي له قولي له، انا اقول له هسه يجي واقول له، ماشي ماشي. حجي كلوب عيني، الحلو مالنا، شكو وش بيش ايش تردين؟ ضايجين، لا طلعتنا بالعيد لا برمضان، طلعنا ودينا لبيت اهلي فدوه. مد يدك عليه. الو شنو؟ كذاب. دي يلا يلا احترق، يعني احترق. دي يلا جايك جايك. ملينا من هاي العيشة، ملينا من هاي العيشة، ملينا من هاي العيشة. الف عافية عين، الف عافية. طيبة الدولمه مو؟ لا مو طيبة. ليش؟ عزمتوني بيتكم ها، كنتوا راح تسوون دومه ها، وين البصل؟ وين البصل؟ انتوا تعرفون هاي مو دومه صحيحه، هذا ماكو بصل، البصل لازم بالشعب ويحترق واكو بوتيته وواحد يبخ بالصابون. وينك؟ اقول لك ابوي طلع من البيت مو؟ اي ابوي طلع. ليش بيك؟ طيني فاطيني فاضي اريد ادخن متت، ما يستر علينا لا يجي، ما يجي تعطيني طيني. شنو هاي جاي تشرب سجاير؟ حبيب قلبي الغالي منورني يا ورده، ما اشرب اني بدول قلبك يا ورده. يا اخي صدق كذب، يجبرونك بعد ما تلعب ببجي ذول الهكرات، موتوني يعني انا مكمبر، وشلون شفتني وين لقيتني؟ صدق كذب يا اما تحكي انت مو تلعب ببجي يا ابا، عفتها من ورا ذول الهكرات، ليش عفتها؟ يجونك بالدفق نين وين ليش بيش حيش بيش طيب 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 طيب. محمد راح اروح اشتري واجي ما اتاخر. رجعي طب جوا ما تطلعين. زين روح اشتري لي انت. ها؟ يلا يلا اروح اشتري بس لا تاخرين. بس ركز علي، زلمة زربه انت ام داك. السلام عليكم، اهلا وسهلا بك عمي، ممكن اسالك سؤال؟ تفضل. تخطب لي اختك؟ شنو؟ تخطب لي اختك؟ حبيبي انا اختي ميته. والله علي انا ناس هواي كانوا زعاطيط طيط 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 طيط. علي انا ناس هواي كانوا زعاطيط، صارت الساحة اليوم لشعيط ومعيط. يما يما طشوا لي انا يحجون كلهم علي، الما طاش فيكم خليه يحكي بيه، انصحكم نصيحة ببلاش. طشوا لي انا يحجون كلهم علي، ياهو البعد وما طاش خليه يحكي بيه. سوري سوري سوري.